أنا لقطة ميمو، أنا من إدلب. نحن طلعنا تهجرنا هون على تركيا بسبب إنه مناطق جوزي فرضوا عليه إنه يكون عميد ويساعدهم إنه بكشف الحقائق. جوزي رفض هالفكرة على الخالص. اضطرينا إنه نطلع. يعني لما طلعنا تعذبنا كتير، إنه ممنوع نحن نطلع. كتير تعذبنا إنه حتى بس لبست أولادي كل واحد بدل وطلعنا إنه نحن رايحين زيارة عند قرايبنا. بعد ما طلعنا نحن كتير تعذبنا على الطريق. قعدنا عند جماعات، يعني بالقلة بالفقر. الجماعة هن بالحالة العادية هن فقيرين. بالأخير إنه نحن ما بقى قبلنا على حالنا، ما تحملنا إنه نبقى هون. قررنا إنه نطلع على تركيا. لما فكرنا نطلع على تركيا كمان كان ما في إنه يعني حالتنا كتير صعبة، وحتى يعني تياب ما معنا وشتي وبرد كتير. كان أيام الشتي إنه حاولنا نقطع. لما قطعنا بالنهر، لا كان في وحل كتير. أولادي كانوا صغار كتير، عمر 2 3 سنوات 4 سنوات، هيك كانوا أولادي صغار كتير، وبرد كتير، وما معي تملوا تيابهم مي، وما معي شي بدلهم تيابهم. نزل في قلب هالطيان. بعدين قطعنا النهر كمان، قطعنا تحت المطر الوحل، وعبوا أولادي كلياتهم مطر. بعدين جماعة وصلنا، قطعنا الحدود ووصلنا على المدينة. استلمونا جماعة، يعني قعدونا عندهم الله يكتر خيرهم. بس كمان الجماعة ما كانوا يتحملون أكثر من 10 أيام. بعد 10 أيام قالوا لنا إنه بعد إذنكم إنه اطلعوا، يعني نحن ما بقى نتحملكم أكثر من هيك. إنه نحن لا في معنا مصاري، ولا بنعرف حدا أبدا، ولا معنا أغراض، لا معنا ثياب، لا معنا حرامات، ولا معنا أبدا شيء نتغطى بهالبرد. استأجرنا بيت وقعدنا فيه. أول يوم بنقعد فيه كان برد. حرامات ما معنا، في 3 حرامات ونحن 6 أشخاص. 3 حرامات بتكفينا كلياتنا بجاكيتاتنا بتيابي بمنطقتي. صرت غطي أولادي، شغلت له النار بس مشان يدفوا. عبال ما جوزي راح دور على شغل. الشغل يا ريت إنه يكفي، ما بيكفي. يعني ربطة الخبز. صرنا يعني نعيش مثل ما بنقول بالقلة. تعذبنا كتير كتير كتير، تعذبنا أول حياتنا هون. وبعدين صرت أنا أشتغل أنا وجوزي. اشتغلنا وأسسنا حالنا وصرنا أحسن. دخلت أولادي على المدارس الحمد لله. أولادي الحمد لله من الأوائل الحمد لله رب العالمين. وأنا هلا إني وقف شغلي. لما وقف شغلي رجعنا تضايقنا كتير يعني. بس أنا مع كل هالشي لهلا إني أنا ما تركت أولادي المدارس. أولادي كبروا الحمد لله وعم يدرسوا من الأوائل. بس عندي مشكلة وحدة، إنه الحمد لله رب العالمين أنا ما بقدر ما عم بقدر يعني درس أولادي. هلا صاروا بالجامعة، ابني صار بالجامعة بس وقف لأني ما في مصاري مثلا إنه يقدر يدرس ابني. الحمد لله رب العالمين. وأنا إن شاء الله بإذن الله أنا وحدي قوي. إن شاء الله راح أشتغل بشو ما كان وساعد أولادي لحتى ينجحوا بمدارسهم ويصيروا يعني شغلة كويسة بهالمجتمع إن شاء الله، ويبينوا ويلمعوا إن شاء الله بإذن واحد أحد. شكرا لكم.